زيارة ترامب كانت دابة الأرض التي دلت على موت سلمان بن عبد العزيز آخر ملوك بني سعود. قبيل زيارة ترامب هبت في مدينة الرياض ريح مصحوبة بغبار كثيف، فأعطت إيحاء أنها تشعر بموت سلمان بن عبد العزيز، لما أخرجه الإمام مسلم في صحيحه عن جابر رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم قدم من سفر، فلما كان قرب المدينة هاجت ريح شديدة تكاد أن تدفن الراكب، فقال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: بعثت هذه الريح لموت منافق. فلما قدم المدينة فإذا منافق عظيم من المنافقين قد مات، وكان رفاعة بن التابوت. فكانت تلك الريح العظيمة والغبار الكثيف في مدينة الرياض مكان تواجد سلمان كانت مشعرة بموت منافق كبير بحجم الملك سلمان آخر ملوك بني سعود. ثم جاءت زيارة ترامب، فلو كانت في سلمان بقية حياة لأظهروه لرئيس أعظم دولة في العالم، ولكن لم يكن له أدنى حضور، فشعر الجميع بموته. لقد كانت زيارة ترامب الأرضة التي أكلت العصا التي يتكئ عليها سلمان، فلم يكن له أدنى حضور، وفعلا خر سلمان من عرش الملك، فلما خر تبين للناس أمره وذاع سره. وموت سلمان يعني أمورا: الأمر الأول أن سلمان هو آخر ملوك بني سعود، فهو الملك السابع. وفي الأثر قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: إذا مات الخامس من أهل بيت فالهرج الهرج حتى يموت السابع، ثم كذلك حتى يقوم المهدي. أخرجه نعيم بن حماد. الأمر الثاني إذا ذهب ملك السنين جاء ملك الشهور والأيام، فموت سلمان يعني بداية العد التنازلي لملك ابنه محمد، ولن يدوم إلا أشهرا وأياما. وفي بعض الآثار حددت ملكه بحمل امرأة وهي 9 أشهر. الأمر الثالث سيكون اختلاف عند موت خليفة، والاختلاف يكون اختلافا خارجيا أي حربا إقليمية، ويكون اختلافا داخليا أيضا بين القبائل وبين الجماعات وبين الأسرة الحاكمة نفسها. قال النبي صلى الله عليه وآله وسلم: يكون اختلاف عند موت خليفة، فيخرج رجل من أهل المدينة هاربا إلى مكة، فيأتيه ناس من أهل مكة فيخرجونه وهو كاره، فيبايعونه بين الركن والمقام، ويبعث إليه بعث من الشام فيخسف بهم بالبيداء بين مكة والمدينة، فإذا رأى الناس ذلك أتاه أبدال الشام وعصائب أهل العراق فيبايعونه بين الركن والمقام. الأمر الرابع ظهور الإمام المهدي بعد موت سلمان. وهذه الأمور مجتمعة تفسر لنا تخوف ابن سلمان عن إعلان موت أبيه، ولكن الأرضة ترامب الذي أكل الاقتصاد السعودي أكل أيضا بزيارته العصا التي كان يتكئ عليها النظام السعودي. وهذه الأمور كلها تجعلنا نترقب أيام العشر من ذي الحجة بفارغ الصبر، ففيها أحداث عظيمة. وقد أتتنا زيارة ترامب بالأخبار ولم نزوده، ويأتيك بالأخبار من لم تزودي، وستأتينا الأيام القادمة بما لم يكن في الحسبان. إنهم يرونه بعيدا ونراه قريبا، وإن غدا لناظره قريب.